لا تيأس من روح الله، واستبشر بعطاء الله، لن يغلب عسر يسرين فانظر. السلام عليكم. اليوم جبت لكم هاد الجليبه هادي اللي هي قديمة عندي، ما كتلبش، الخياطة ديالها كلها خسرات والتويب ديالها مازال زوين واللوين زوين كيف ما شفتوا. ممكن نخرجوا منها واحد اللبيسه صيفية غزاله للصيف. عندي فيها هاد السفيفه هادي اللي خصني نحيدها، وعندي هاد الشبكة، هادي دي مازال نعاودوا فيها بها الخدمة. على بركة الله ندوزو للطريقة. اول حاجة غادي نطوي هاد الجلابه، غادي نطويها على جوج. انا غادي نديرها بيجامه قصيرة، بيجامه للركبه هكا تلبس في الدار. غادي نقطع غادي نقطعها من الجهة ديال التركيز ديال الكم، من حد التركيز ديال الكم، وغادي نفك هاد السفيفه ونفك الجهة ديال الامام على الوراء. غادي نقطعو الجلابه، غادي نقطعها من الجهة ديال التركيز. غادي نقطعها ونفك الجهة ديال الامام على الوراء، ونفك هاد الشبكة هادي حتى هي غادي نخدمو بها. كما شفتوا الجلابه ديالنا فكيناها كلها. هذه هي الجهة اللي كانوا فيها العقيدات، هما هادو، هي هادي حيدت منها داك العقيدات، حيدت منها السفيفه. هذا الجهة ديال الوراء وهذه الجهة ديال الامام. دابا غادي نفصلوها. دابا غادي نحط العبار ديال الرقابة. الرقابة دائما كنديروا فيها 8 سنتيم، هي هذه 8 سنتيم. هذه هي الرقابة. الكتاف غادي ندير 12 سنتيم، وهذا 12 وغادي نهبط ب 3 سنتيم. هادو هما الكتاف. غادي نهبط في التركيز، غادي نهبط ب 22. القياس ديال الجلابه اللي كانت عندنا، كان عندنا فيها 22 سنتيم هو هذا 22 سنتيم. غادي ندير واحد الخط. هذه هي 22. غادي ندير العبار ديال الصدر. الصدر عندي فيها 27، هو هذا جاتني 27 هنا، 27 هي هذه 27. الا ما جاناش هنا 27 ممكن نهبطوا بالكتاف باش نوصلوا للعبار اللي بغينا، مثلا 28 ولا 29 غادي نهبطوا بالكتاف، غادي نعبروا مثلا حد هنا باش يعطينا هنا العبار اللي بغينا، مثلا 29 او 30، او انا محتاجه غير 27. 27 هي هذه 27 سنتيم. غادي نعبر هنا شحال عندي هنا. هنا 6 سنتيم، 6 على 6، 6 على 6 سنتيم هي هذه جاتني هنا. وغادي ندير واحد التقويره، التقويره هي هذه. طول الظهر عندي 42 هو هذا جاتني هنا. غادي ندخل من خط التركيز هو هذا اللي كانت عندي فيه 27، غادي ندخل بسنتيم، غادي ندخل سنتيم هو هذا صافي. ونطلق المسطره ديالي من هنا حتى الجلايل. الجلايل خليت فيهم 45 بالعرض. او غادي نقطع دائما كنخليو سنتيم ديال الخياطة، كنقطعو برا من السنتيم ديال الخياطة ديال الطراساج. غادي نحيد الجهة ديال الظهر، الجهة ديال الوراء هو هذا، ونخلي الجهة ديال الامام. الجهة ديال الامام غادي نحيد هنا، غادي نحيد سنتيم، غادي ندخل هنا بسنتيم في الوسط ديال هاد العبار هذا، ونحيد سنتيم بهاد الطريقة هذه. غادي نهبط في العنق، الدورة ديال العنق غادي نهبط ب 8 سنتيم كيف ما شفتوه هو هذا 8 سنتيم، 8 على 8 بهذه الطريقة. وغندير التقويره، وغادي نقطع البيجامه ديالنا هي هذه فصلناها. هاد الفتيحه هذه غادي ندير فيها المرد هو هذا، غادي نخيطو هنا ونديرو فيه صديفات. الدورة ديال العنق غادي نفينيوها بهاد ال biais، هاد ال biais هذا اللي فيه ال biais. الدورة ديال العنق غادي نفينيوه بهذا ال biais هذا اللي خدمته بيديا، درت فيه 4 سنتيم، 2 سنتيم كيتثناو، سنتيم منا وسنتيم منا، وكنحدوه بالمصلوح، وكيبقى لنا سنتيم في العرض ديالو. هذا هو اللي غادي نفيني به الدورة ديال العنق. وهذا عندي هادو الكمام، الكمام هما هادو، غادي نلصقهم بهاد الطريقة. انا درتهم نصكم وضفت عليهم هاد الشبكة هادي اللي حيدناها من القب، غادي نضيفها هنا، وغادي نفيني بهاد الطريف هذا ديال الثوب اللي صايبته فيه 6 سنتيم ديال العرض، 6 سنتيم، وطويت سنتيم منا وسنتيم منا، كيبقى لينا 4 سنتيم. به غادي نفيني الكم، يعني من الجهة التحتية. غادي نفينيه بهاد الطريقة هذه. غادي نخيطوا البيجامه ديالنا ونشوفوها كيفاش جات. البيجامه ديالنا هي هذه، كملناها وجات على هذا الشكل هذا كيف ما شفتوا، جات رائعة كيف ما كتشوفوا. اللي عجبو الفيديو يدير j'aime واشتراك وضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وشكرا لكم على المتابعة، ومع السلامة. البيجامه ديالنا هي هذه، كملناها وجات على هذا الشكل هذا كيف ما شفتوا، جات رائعة كيف ما كتشوفوا. اللي عجبو الفيديو يدير j'aime واشتراك وضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وشكرا لكم على المتابعة، ومع السلامة.